طبعا اسمي عمار عبد الوهاب العلي، مدرب دعم نفسي اجتماعي في فريق صناع المستقبل. طبعا حاليا احنا بمركز الطفولة الآمنة التابع لفريق صناع المستقبل، وحاليا احنا نقدم دروس تعلم ذاتي لاطفال ذوي عندنا إعاقة سمعية، عندنا إعاقة بصرية، وعندنا إعاقة حركية. طبعا ضمن مستويات. بالبداية كنا الأطفال ذوي الإعاقة نقدم لهم دعم نفسي، ولحتى اليوم نقدم لهم دعم نفسي طبعا مشان الخروج من الحالات اللي هم بيها والرجوع للحال مع الأطفال. طبعا حاليا احنا مع الأطفال نقدم لهم دروس دعم نفسي اجتماعي وبنفس الوقت تعلم ذاتي. عندنا الصفوف الثلاث، الأول مستوى أول، مستوى ثاني، مستوى ثالث.